سلام الله عليكم إخواني أخواتي، نتمنى من الله أنكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. في هذا الفيديو هذا الإخوان غادي نناقشوا الأمور ولا بعض المستجدات اللي هي جديدة حول القضية ديال الفاتحة القروية. شحال من واحد كيتسنى دابا الاعتقال ديال بنات نعيمة البدوية، أكيد أنهم كيقولوا الناس بلي أنه راه قريبا غادي تعتقلوا، ولكن في هذا الفيديو هذا الإخوان غادي تكتشفوا واش فعلا غادي تعتقلوا هاد البنات هادو ولا غادي تعتقل شي واحد أو لا او لا في نهايه المطاف غادي يكون الصلح او لا ما غاديش يكون. وغادي نكتشفوا الاخوان الخرجه اللي خرجتها طاطا بادعه اللي كانت كتقول بزاف ديال الامور بزاف ديال الحوايج على شهاده انها كانت شافت لا فيديوهات وشافت داكشي كي بحال كانت هي حاضره. واكيد انه من بعد ما شاف دوك لا فيديوهات تاثرت هاد السيده هذه واكتشفت بلي انه راه كاينين شي امور اللي قالت لك حقا الا شفتوهم يا الاخوان غادي تصدموا. اكيد انها سمعات بعض الهضره اللي صراحه خارج من السمطه لتحت. الاخوان بالنسبه لديك الهضره راه ما غاديش نناقشوها، وهذا الشيء كامل راكم عرفتوه الاخوان. وبالنسبه لذاك التعدي وداك الشيء كامل وداك الاعتداء، لان هاد الاشخاص هادو راه داروا تكوين عصابه باش ان واحد الانسان يكون واحد 3 ولا 4 ديال الاشخاص. راه فاش كيتزيدوا غير جوج مثلا يكونوا جوج ولا 3 راه هذاك راه كيتسمى تكوين عصابه اجراميه. واكيد انه بالنسبه لهاد الناس هادو راه قاموا بهذا الفعل هذا، ولكن كما قلت لكم غادي تصدموا الاخوان من بعد ما غادي تسمعوا هذه الهضره هذه. واكيد انني كنواعدكم الاخوان انه خاصكم نتوما ما تصدموش من اي هضره غادي توقع من هنا لقدام. ما تصدموش في اي حاجه كانت توقعت، سواء كان صلح سواء كان تنازلات سواء كان ما كاينش لا اعتقالات لا والو. هذا الشيء كامل ما تصدموش، لانني غادي نقول لكم شي امور اللي غادي تخليكم تقولوا مع راسكم فعلا كاينه هذه. المهم اخوان تسمحوا لي خطوات عليكم في هذه المقدمه هذه، ولكن قبل ما ندخل في صوب الموضوع، الا كنتي اول مره كتشوف القناه ما تنساش تهبط لتحت تورك على زر الاشتراك وتفعل ميزه زر الجرس باش يجيكم الجديد. وما تنساوناش الاخوان ديروا لايك الفيديو واحد التعليق يكون تحفيزي، وما تنساوناش في البارطاج ديالكم بارطاجيو لنا هذا الفيديو ديال اوسع نطاق ممكن باش انه يوصل كاع الناس اللي مهتمين بهذا الموضوع هذا. وانا الاخوان على بركه الله واللي نطولوا ونقصروا بالنسبه لهذا الموضوع هذا الاخوان باش نجيكم انا من الاخر، باش ما تقولوش لا حقا انا كنضرب في الدارك ولا شي حاجه. ولكن الاخوان غادي نناقشوا الامور بكل جديه، وغادي نناقشوا الامور بكل شفافيه. وبغيتكم حتى نتوما تحكموا يا الاخوان، وبغيتكم تبارطاجيو معايا الاراء ديالكم حول هذا الشيء كامل اللي واقع دابا حاليا لهاد الانسانه هذه اللي هي فاتحه القرويه. وبغيتكم تقولوا لي اي حاجه كانت كدور في الذهن ديالكم، كتبوها لي الاخوان في التعاليق باش انا نكتشف ونشوف واش فعلا ان داكشي اللي كيدور في دماغي هو اللي كيدور في دماغكم، باش انني انا نزيد نتاكد. المهم ما عليناش. بالنسبه للاخوان ما غاديش نهضر على اساس الخرجه اللي خرجتها دابا حاليا البدويه اللي كانت ستيقه في راسها، واللي اصلا هي كانت خارجه في الاول وكانت خايفه ومذعوره وداك الشيء كامل. ولكن فاش خرجت في الخرجه ديالها تبدلات تبدلات الانسان هذه ل 380 درجه. غتقولوا لي كيفاش وعلاش، غادي نفسر لكم مازال الاخوان. ولكن قبل ما نبدا في هذا الموضوع هذا غادي نهضر على اساس الخرجه اللي كانت خرجتها طاطا بادعه من عند القناه ديال يوسف الزروي. اكيد انها صرحت بعض الاحداث اللي صراحه باش نقول لكم الطريقه باش كانت كتسردها راه صعيبه بزاف. واكيد ان هي قالت لكم بانه راه شافت لا فيديوهات صوت وصوره وكتشوف الطيفه والهراوه وداك الشيء كامل اللي كان كيقولوه في داك لا فيديوهات ولا في ديك الوقيته فاش كانوا هما كيتعداو على فاتحه القرويه. اكيد انه تم التسجيل ديالها صوت وصوره. فاش كنقولوا راه كاين كلشي تسجيل وكاين كلشي موثق، فاكيد غادي نقولوا مع راسنا ولا غادي تقولوا حتى نتوما مع ريوسكم بانه راه صافي غادي يحطوا هما الشكايه ديالهم، غادي يحطوا الادله ديالهم. واكيد ان الدليل ديالهم راه قاطع، وغادي يتم الاعتقال مباشره ديال دوك الاشخاص وديال ديك العصابه اللي تهجمات عليهم. ولكن الا قلت لكم الاخوان بانه راه مازال ما تعتقل حتى شي واحد، ما تصدموش. حتى شي واحد ما تعتقلش، سواء داك الاعتداء وداك الشيء كامل داك الضرب لدرجه ان السيده صفرا وصلت بين الحياه والموت. السيده راه ما بقى لها والو باش انها توفى وما تعتقلوش. علاش؟ هنا غادي تشوفوا بان القضيه مدروسه، وهنا غادي نقول لكم بانه راه كاينين ثغرات في القانون. واكيد ان بالنسبه راكم عارفين النعيمه البدويه لعبات بهذا الامر هذا، ولعبات بشي امور اخرى ماشي جات وعطات ولا شي حاجه، ولكن خدموا الطريقه ديال انهم يديروا او يديروا دوك المسارات او لا نقولوا بلي انه دوك عفوا الاخوان الثغرات القانونيه. الثغرات القانونيه راه كاينين، وبالنسبه لهم هما داكشي اللي قاموا الاخوان وهزوا حويجاتهم وهزوا المسائل ديالهم لدرجه ان الناس قالوا بلي انه هاد الاشخاص هادو راه غادي تعتقلوا.
المهم بالنسبه للاخوان حنا ما غاديش نمشيو نقزو مباشره للموضوع اللي كما قلت لكم ديال البدوي فاش خرجت في هذا الفيديو الاخير، ولكن غادي نناقش معكم ذاك الفيديو لان بالنسبه لطاطا بديعه انها صرحات شي امور خطيره جدا، وقالت لك بلي انه داك الشيء راه صعيب انني نعاودو لكم، لدرجه ان هي فسمعات يعني الاصوات وكتشوف بان العائله ديالها وكتشوف بان يعني خواتاتها كيدابزوا لان هذيك الاخرى اللي هي فاتحه القرويه عندها بناتها، وكذلك هو مثال مع نعيمه البدوي عندها بناتها، واكيد ان الروينه كاينه بيناتهم يعني هما في العائله، يعني ماشي شي واحد اللي هو براني وقالت لهم بانه هذا الشيء اللي كديروه ماشي تلهي وما خاصكمش ديروا هكا، واكيد انكم نتوما كتشوهوا السمعه ديالنا وكتشوهوا هذه الامور هذه، وهي حسات براسها بانه هذا الشيء راه كثير بزاف. ولكن حاجه وحده اللي كانت عجباتني عاوتاني في ذاك الفيديو، لانه بالنسبه ليوسف الزروالي كان كيقول يعني كان كيردد الكلمه ديال الادسنس ولد الحرام، يعني الادسنس ولد الحرام. ولكن غادي نوضح لكم هذه الحاجه الاخوان، يعني ما غاديش نافقكم يا المتتبعين. بالنسبه للقضيه ديال الادسنس راه كلشي كيضرب على الادسنس، يكذب عليك الكذاب يقول لك لا انا راه كندير فيديوهات غير هكذاك مجانا لله في سبيل الله، ما يمكنش. اي واحد دخل المجال ديال اليوتيوب الا وانه باغي يربح، وكيفاش غادي تربح خاصك تضرب الادسنس، وكيفاش غتضرب الادسنس خاصك دير هذا الشيء كامل باش ما يخرجش شي واحد ويبين راسو بلي انه هو زوين وبلي انه هو راه ما عندوش الغرض بدوك الفلوس ديال الادسنس. المهم باش غير نكونوا واضحين، وبالنسبه لاخواني يعني رده الفعل ديال بديعه يعني اكيد انايا براسي يعني فهمتها وفهمت يعني رده الفعل ديالها لدرجه انها ما بقاتش قادره باش انها تدوي، ولكن رغم ذلك يعني سردت لنا الاحداث وسردت داكشي اللي كان عندها وعطاتنا يعني الراي ديالها حول هذه الامور دابا اللي كانت واقعه، وداكشي كامل يعني ناقشاته في داك الفيديو. دابا الاخوان غادي نمشيو مباشره داك الفيديو ديال نعيمه البدويه، اولا ديك الخرجه اللي خرجتها نعيمه البدويه وكان حامد حداها وكان معها واحد الشخص اخر. مهم بالنسبه لديك الخرجه الاخوان يعني مفاجاه لبعض الاشخاص اللي كانوا كينتظروا باش انه تخرج نعيمه البدويه وتفرقع وتقول بان بناتها راه مشاو وبناتها راه في خطر وداك الشيء كامل غتعتقلوا. اخوان خاصكم تعرفوا بان بنات نعيمه البدوي حتى شي وحده ما تعتقلت وحتى شي واحد ما تعتقل لحد الان. علاش وكيفاش؟ انهم استعملوا ثغرات قانونيه. بالنسبه لفاتحه القرويه من بعد ما دارت السيرتيفيكا ديالها اكيد انه مباشره باش انهم يديروا او عثمان مشى باش انه يحط الشكايه ديالو باش انه يحط المستلزمات ديالو، رغم انه كاينين بعض يعني واحد السيده اللي حتى هي واحد المنسقه اللي دخلت في هذا النطاق هذا وقالت بلي انه راه خاصها يعني تعاون فاتحه القرويه وداك الشيء كامل، ومشاو هما باش يحطوا الشكايه. اشنو دارت يعني بنت نعيمه البدويه، يعني وحده من بنات نعيمه البدويه قالت لهم الا جابت هي شهاده طبيه فيها 15 يوم ولا 20 يوم انا غادي نجيب لها شهاده طبيه فيها 35 يوم. فاخوان هنا غادي نكتشفوا بلي انه راه كاينين شي امور اخرى اللي هي خاصنا نناقشوها يعني كثار من هذا الشيء اللي واقع. يعني كيفاش هاد السيده هذه خدات هاد الشهاده الطبيه اللي فيها 35 يوم وبدون انه هي ما عندها لا جروح لا ضرب لا حتى شي حاجه. يعني هنا غادي نحطوا هاد السؤال هذا ونقولوا كيفاش دارت هاد السيده هذه وكيفاش تدبرات على هاد الشهاده الطبيه. هذا هو السؤال المطروح اللي بغينا يعني الناس او الاشخاص اللي هما عارفين كيفاش يجاوبوا لنا في التعليق. عاد غادي نمشيو الاخوان القضيه ديال الجندارم او الدرك. يعني بالنسبه للطريقه باش كانت يعني باش مشاو باش انهم يتفاعلوا على اساس هذا الفعل هذا في ديك الوقيته فاش الروينه والهراوه، مشى عثمان باش انه يجيب يعني الجندارم باش انهم يقول لهم راه حق راه غادي الروينه في الدار وداك الشيء كامل. فاش مشى شدوه ثلاثه السوايع يعني حتى فرتكات الجوقه وداك الشيء كامل، عاد انهم هما مشاو معاه. يعني شوفوا الاخوان يعني هذه الامور هذه اللي كنلاحظوها اللي صراحه ما خصهاش تكون، وكاين بعض الناس كيقولوا شي امور اخرى على اساس يعني الجندارم يعني كيديروها ولا كيقوموا بها، ولكن حنا ما غاديش نحملوا المسؤوليه حتى شي واحد. فقط يكفي ان الانسان حطوه يعني في واحد البلاصه خاصو يقوم بكامل يعني الواجبات ديالو، خاصو يكملها ويديرها باكمل وجه، ماشي انه يدير شي امور ويخلي امور اخرى ويقول مع راسو بلي انه راه حتى شي واحد ما كيشوفوش ولا حتى شي واحد ما ديها فيش. الا ما داهاش فيك يعني البشر راه كون على يقين بلي ان الله الاحد الواحد القهار اللي هو كيشوفك. المهم اخوان بالنسبه لهاد الامور هذه راه بزاف يعني بزاف ديال الامور اللي خاصنا نناقشوها بخصوص هذه القضيه ديال يعني الجندارم وبالنسبه لكيفاش كيتفاعلوا مع الجريمه ولا مع اي حاجه وقعت. فاكيد ان هذه الامور هذه ما خصناش نتعمقوا فيها، ولكن خاص يعني النظر حول هذا الموضوع هذا ويشوفوا كيفاش يتعاملوا معه، لانه صراحه ولا هذا الشيء غادي وكيخياب. المهم اخوان كما قلت لكم انا بالنسبه لنعيمه البدويه مباشره خرجت الخرجه ديالها وكانت تايقه في راسها وكانت كتقول يعني كتفرش بناتها بالرضا وكتقول لهم ما عرفت شنو، لدرجه ان الناس يعني بالنسبه لاشخاص اخرين يعني تصدموا في هذا الامر هذا. المهم اخوان
بلا ما نطول عليكم في هذا الموضوع هذا نختموا هذا الفيديو هذا، ونتمنى انكم فهمتوا الميساج اللي بغيت نوصلوا لكم. الا كنتي مازال ما اشتركتيش في القناه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل ميزه زر الجرس باش يجيك كل جديد، وما تنساوناش الاخوان لايك الفيديو، واحد تعليق يكون تحفيزي، وما تنساوناش من البارطاج ديالكم بارطاجيو لنا هذا الفيديو اوسع نطاق ممكن باش انه يوصل كاع الناس اللي مهتمين